يا الله، سلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياكم الله الله سماحة الشيخ يحفظك. العلامة شعلان. الله يحفظك حبيبي. سماحة الشيخ تسمعونني؟ عذرا أنا مو علامة، تفضل يا حبيبي. حياك، أنا من مصر وصديق معك على الصفحة يا شيخ، ورأيت صفحتكم فأحببت أن أسلم عليكم. أهلا وسهلا بك. أهلا بشرونا عن وسهلا، ساحتكم حياكم سماحة الله. الشيخ، أنا موالي من مصر. الحمد لله. الحمد لله. ولا أحببت شيخنا أن أسأل حضرتك، الله سبحانه وتعالى يقول: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فهل أولى أن أنا أقول على مصاب موت الإمام الحسين ومقتل الإمام الحسين أن أقول إنا لله وإنا إليه راجعون، حتى أن أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون، أم أن أنا أطبر والتم وتطير وافعل ما يحدث في عاشوراء؟ سماحة الشيخ شعلان، سماحة الشيخ شعلان، حضرتك كنت معايا دلوقتي وقلت لي أنا لست عالم ومتواضع، فحضرتك رد علينا. ف هرب الشيخ شعلان والله، سكر الخط. انا مش علام، بس هارب شعلان ولا هربان يعني، انا مش عارف يا شيخ شعلان. واحنا بنكلمكم من القرآن يا شيخ شعلان، نكلمكم من القرآن الكريم، مش عاجبكم القرآن؟ طب نكلمكم منين؟ استاذ في حوزة علوم اهل البيت في جامعة الصدر الدينية ومن بغداد. طب نكلمكم منين يا شعلان؟ بس يعني نأتيكم من القرآن مش عاجبكم، نأتيكم منين تاني بس؟ كان معكم شيخ الشيعة المسمى بشعلان العميري.